يا صباح الورد والفل والياسمين، صباح القطيطه الزوينه. شوفوا ما شاء الله شحال غزاله، ها هي جاية عندي تصبح عليا. اليوم فقنا شدينا الطريق ان شاء الله لجزيرة جربه. جزيرة زوينة البنات، غنديكم معايا غنكتشفوها مع بعضياتنا. واخا انا سبق مشيت قبل. هنايا وقفنا في station، جينا ناخذ قهيوه. كرواسه هذه البنات راه غزاله لا يعلى عليها، ماشي ديال هنايا، ديال واحد ال pâtisserie خديناها قبل ما نجيو لهنايا. وهنايا البنات وصلنا، الطريق راه 7 السوايع ديال الطريق. شوفوا ما شاء الله، هي راه جزيرة خارجه كلها في البحر. اول حاجة درناها مني وصلنا جينا لهذا ال restaurant هذا اللي معروف، restaurant شعبي معروف باللحم في القلة بحال الطنجيه ديالنا تقريبا. هما تيطيبوها في الفران، تيديروها هكا. البنات اللي غيقولوا لي papier aluminium راه ما طيبش فيه، راه طيب في القلة، غير كيديروه في ال papier، واخا ما خاصهمش يديروه كيديروه في ال papier باش يبقى سخون. كانت هذه هي اللحيمه، عرفتوا طايبه يا البنات وفتيه غزاله، وبغيت نشاركها معاكم. شوفوا ما شاء الله كيفاش عرفتي كتجي طايبه. ايوا بصحة غداكم. ومن تما مشينا directement l'hôtel، كان هذا هو l'hôtel ديالنا. وصلنا معطلين شوية حتى لشي 4:30 العشية، واخا خرجنا الصباح بكري ولكن وقفنا في الطريق. هذا عاد دخلنا l'hôtel، قلت نصور لكم la chambre ما حدها مجموعة. المهم هذا هو l'hôtel، la chambre هكا دايرين فيها واحد اللي عاود زايد هنايا، وهي هذه. هنايا كاين هاد البلاكار هكا، وكاين الحمام هنا، اعزكم الله. Voilà. ايوا البنات شكون اللي عز على التاويل بحالي؟ واخا نكون جاية l'hôtel، واخا نكون غنجلس غير 2 jours ولا 2 nuitées ولا 3 nuitées، ضروري خصني هكا نرتب كلشي في البلاكار باش ملي نبغي نجبد حوايجي نلقاهم حاضرين. هنايا les sacs ديالي حطيتهم هنايا، حطيت باش غنهبط نفطر انا وراجلي. هنايا les trucs ديالي، وهذا la trousse ديال الحمام. نجي نرتبو حتى هو كل حاجة في بلاصتها. والبنات ضروري جلابيتي الصلاة والصلايه حتى هما ضروري كنجيبهم معايا، واخا كتكون حاطين الصلايه parfois ولكن دائما كنجيبهم. صافي هذه ال plaque اللي غنقاد شعري ولا شي حاجة حتى هي كنحطها هنايا في الحمام. المهم البنات بالنسبة les produits اللي كنهز ديال وجهي، هاد les deux produits ما كنستغناش عليهم فيما مشيت كيكونوا معايا. هذا ديال Estée Lauder، هذا الموس ماشي الكريم، حيت كاينه الكريم كتجي بحال خضرا شوية، وكاينه هاد ال mousse nettoyant، هادي راه la couleur ديالها bleu ciel، هادي راه top top top. عرفتوا البنات كتحسوا بواحد النظافة في وجهكم حتى المكياج تيحيدو، وزوين لكاع انواع البشرة، ال normale وال mixte. وهذا bien sûr حتى هو هذا، عرفتوا البنات هذا راه غزال، هذا ال double sérum ديال Clarins، هذا اللي هو traitement complet anti-âge intensif. هذا راه زوين، هو غالي شوية الصراحة، ولكن الا قدرتوا تاخذوه من المطار تيكون moins cher شوية على les parfumeries، ولكن راه top. غير من الليل الليل كديري غير شوية ما كتقويش فيه، وراه تيدي بزاف، راه تيدي يقدر يدير في العام كامل، لانه غديري غير من الليل الليل. ايوا بما ان تغدينا معطلين. كانت هذه هي العشيوه ديالنا. خدينا غير salade باش نطلعوا نعسو، لانه عيانين، باش نطلعوا نعسو خفاف وباقيين شبعانين الحمد لله. وصباح الخير مرة واحدة اخرى في نفس ال vlog، لانه هذا نهار اخر. نعسنا، ارتاحينا وصبحنا ناعسين شوية الحمد لله. وخرجت باش نوريكم la vue اللي تيطلع عليها ال chambre ديالنا في ال rez-de-chaussée. هكا تتخرج directement la piscine، زوين هكا. علاش البنات انا دائما كناخذ ال rez-de-chaussée في les hôtels؟ نقولوا لي شكون بحالي كيعجبو هكا، surtout على قبل الوليدات، يعني كتبقاي مقابلاهم قريب، كتخرجي directement. واخا واحد ال message بغيت نوصلو من هذا الفيديو هذا: الناس كيفيقوا الصباح تيحطوا الفوطات ديالهم في les relax وتيمشي ويفطروا وتيضلوا، كاين اللي تيضل خارج من l'hôtel وتيخلي الفوطه ديالو في ال relax، يعني باش الناس ما كتقدرش تجلس. صراحة عادة خايبة شفتها صراحة حتى في المغرب كاينه. ايوا من هنايا بغيت نشاركها معكم هذه القضية دي، كنتمنى انه الناس ما بقاوش يديروها. وهذا هو الفطور الصباح، كانوا دايرين هاد السطون هذا ديال ال fromage، هكا تيقطع لك ال fromage اللي بغيتي. وهذه الكوتا او الريكوتا اللي تنقولوا حنايا ريكوتا في المغرب، هكا دايرينها شكيلات. شوفوا البنات جاية غزاله، كاينه اللي حارة شويه، كاينه اللي بالزعتر، كاينه المهم كاين جميع انواع ال fromage حاطينهم هنايا، كتجي كتاخذ شنو بغيتي. قلت نشارككم معكم، شوفوا الطريقة شحال زوينه. هذا البنات راه كان حار شويه، المهم حار بالنسبة لينا حنا مغاربه، بالنسبة للتوانسه ما حارش عادي لانه هما تياكلوا الحار بزاف. وهنايا بغيت نشارك معكم هذا هو الفطور كيفاش كان. هنايا حاطين هاد كلشي هنايا، كاين الورد، كاين ازير، كاين النافع، هذا شوفوا النافع بلدي، كاين الزعيطره، كاين كلشي كاين البنات. شوفوا هذا ازير اللي تيقولوا ليه اللي هنايا تيقولوا الاكليل، واللي هو اكليل الجبل باللغة العربيه. وكاين الانواع ديال اتاي هكا حاطينهم كتاخدي، وكاين الماء سخون bien sûr كتصوبي راسك. هنايا حاطين stand ديال ال cornflakes للوليدات. وهنايا هذا هو الضرع اللي دائما فين ما مشيت لشي اوتيل كنشاركو معكم، اللي هو عبارة على ايلان البنات، ايلان تيكون تيطيبوه بالماء ولا بالحليب، راه كيجي بنين. ان شاء الله غنشارك معكم الطريقة كيفاش كنصوبو انا من الدار. ايوا فطرنا وهبطنا نتمشاو هنا شويه، هبطنا للبحر، كان كاين شوية د الريح ولكن راه الجو غزال صراحه، جو زوين. شوفوا البنات انا كنحماق على النخل ملي تيكون هكا وسط البحر، عرفت واحد la vue كتفكرني في بزاف البلايص زوينه، كتحسوا بواحد الطبيعه. شوفوا شحال زوين، شوف ما شاء الله بحر غزال ديال جربه. راه الناس تيعوموا غير هنايا، راه الصباح بكري يعني يلاه فقنا، باقي البحر ما عمرش ولكن تيهبطوا ليه الناس. Par contre les relax ديال piscine هاهما عامرين، كاين بزاف les piscines في l'hôtel، كاين حتى les toboggans بالنسبة للناس اللي عندهم الوليدات، كاين حتى les toboggans الكبار. وكان هذا هو ال piscine الكبير ديال l'hôtel، دافي و en même temps فيه واحد الشلالات زوينين، ما تيخدموهمش tout le temps ولكن فاش كيخدموا زوينين، كيديروا واحد l'ambiance زوينه. En même temps كاين دي جي، كاين حتى ال aquagym، يعني دائما كيكون في الصباح وفي العشيه. ها هما البنات شاركتهم معكم، شوفوا شحال زوينين. ومن بعد طلعنا directement لل spa نديرو مساج، وهنايا شاركت معكم لقطات من السبا. كاين سبا وكاين ال piscine couverte هنا، السبا ديالهم زوينة البنات، وكان عامر ما شاء الله، يعني les rendez-vous عامرين، الناس كلشي تيديروا السبا، تيديروا عندهم les massages. شوفوا عندهم كلشي، les appareils ال massage، les jacuzzi. شاركت معكم هكا لقطات باش نعطيكم فكره. والمساج ديالهم ما صراحة. ما غاليش، يعني par rapport les hôtels ديال سوسة ولا ديال الحمامات. هنايا حسيت انه ارخص بزاف، يعني ناقص في الثمن، ومساج عندهم pro زوين. شوفوا البنات، هادو ما فكروكمش في مراكش؟ شوفوا هاد les veilleuses هكا، واش ما فكروكمش في مراكش؟ باش تعرفوا راه الثقافات متقاربة جدا. هذه ال salle de repos اللي كترتاح فيها مورا المساج، كيعطيوك فيها تشرب اللي بغيتي. انا تنشارك معكم les détails. وهذا هو السبا. ومني سالينا المساج جابوا لنا هاد الكويس هذا ومعاه هاد les trucs هادو، مشماش وزبيب وهذا. مهم كان كلشي زوين الصراحه، كان المساج زوين. مني سالينا automatiquement خرجنا باش نشربوا قهيوه. شوفوا شاركت معكم هاد ال fondant، هادي fondant chocolat، هادشي اللي خدينا gaufre chocolat banane وارتاحينا شوية الحمد لله من بعد هاد الصبا هذا. ايوا شربنا قهيوه البنات ومشينا en même temps باش ناكلو هنايا في هاد ال restaurant هذا. وبغيت نشاركو معكم restaurant spécialité ديالو ماكله جربيه 100%. وهنا شاركت معكم هاد المقبلات اللي كيعطيوهم اللي هما spécialité ديال جربه. وخديت هاد la soupe هادي، كنت خديتها عندهم مرة الفايته فاش جيت للجربه. شوفوا تيديروها بالحمص والعدس والفول. شرح لنا السيد اللي في restaurant، قال لنا تنديروها للمراة النافسه، معروفة soupe سخونة شويه. وهذه قلايه جربيه زوينة البنات، غنشارك معكم الطريقة ديالها ان شاء الله، راه كتجي غزاله. هذا الروز الجربي اللي هو معروف، وسلطة مشوية اللي كلشي كيعرفها، او الغياتيه ديال الجنوب الشرقي ديال المغرب. هذه بالضبط البنات كانت بنينه بزاف. وانا خديت هنايا كسكسو. الكسكسو هذا راه طيب في الكسكاس، اول مرة نعرف انه كاين شي كسكسو كيطيب في الكسكاس، فهذا كسكسو جربي طيب في الكسكاس. وهذه مازال كنشارك معكم la soupe، عرفتوا راه شربتها بنينه. بعد رجعنا للوطيل وجينا باش نكمل معكم السهرة من هنا مع المحفل الجربي.